قال لك حنا راح السيد قتل واحد. المهم كي داروا l'enquête ما عرفوش كاع باش ما شكون اللي قتل، والو، l'IRG، ال BRI، والو، عياو يديروا l'enquête ما عرفوش كاع شكون اللي قتل. القتال هذاك حضر الجنازة نتاع الميت، هاي يتفرج غير من بعيد هكا. قال لك هو يتفو يشوف هذاك الميت، داروا هاك ما جاش، هاك ما جاش، وقفوه ما جاش، هو خرج. قالوا فهمتوا يا جماعة؟ فهمتوا؟ انا عرفت الصالي نتاعك قتلته.